السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي، ان شاء الله تكونوا بخير على خير. Bon خوتي، اليوم نهضروا على مكمل غذائي طبيعي ومكمل غذائي ينتمي للعائلة تاع الطحالب الخضراء والزرقاء، spiruline أو سيبرولينا. هو مكمل قلنا غذائي طبيعي، يجي على شكل أقراص، كاشيات، ولا كيما نقولوا des comprimés، ولا على شكل بودر، غبرة. فيه نسب كبيرة تاع البروتين وأحماض أمينية والكربوهيدرات والمعادن والفيتامينات، منها vitamine A اللي مليح كيما نقولوا احنا للنظر ولا للعينين، ومليح للبشرة، ومليح لجهاز المناعة، يقوي جهاز المناعة. فيها vitamine K1 و K2 اللي مليح الوظائف تخثر الدم. فيها le fer اللي يعاون للوقاية من فقر الدم، يقوي les globules rouges في ال corps. طبعا فيها calcium، potassium، zinc، حمض الفوليك، فيها مغنيسيوم. هي تعاون في نمو البكتيريا المفيدة للجسم. وما يخفى باللي الحاجة الأهم هي فيها ال chlorophylle. ال chlorophylle هذا يعاون ويعدل مستويات الحموضة في الجسم، هذه واحدة، ويخفض نسبة الكوليسترول، يخفض نسبة الكوليسترول الضار في الجسم. وسبق وين هدرنا على الكوليسترول، خاصة الجماعة اللي يستعملوا les stéroïdes والهرمونات، الرياضيين اللي يستعملوا الهرمونات مليحة لهم بزاف باش تهبط نسبة الكوليسترول. والجماعة اللي تدير الهرمونات ديما تلقى عندهم نسبة الكوليسترول طالعة. تخفض ثاني مستوى ضغط الدم ودير nettoyage، كيما نقولوا تطهير الجسم من السموم، تطهر الجسم من السموم. وفي دراسات تثبت حتى أنها تحمي من مرض السرطان، عافاني وعافاكم الله من هذا المرض الخطير. تتباع عند ال pharmacie، تلقاها على شكل أقراص أو بودر، كما نقولوا احنا غبرة. لا عادت غبرة راك تلقى فيها مغرفة صغيرة داخل، une cuillère داخل. استعمل ملعقة فريدة في النهار تكفيك. ولا عادت على شكل أقراص خذ قرص واحد، كل قرص واحد ولا حبة cachet واحدة في النهار. هذه هي المعلومة اللي عندي اليوم اللي حبيت نفيدكم بها، وبالتوفيق للجميع. تحياتي، السلام.